ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. وقل إني أنا النذير المبين كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عظيم. بريفت عليك. وقل إني أنا النذير المبين. وقل إني أنا النذير المبين كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عظيم. بريفت عليك. عليك يا عم شيخ ياسر ما شاء الله. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر. صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله. إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف إنا كفيناك المستهزئين. إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع
ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. اللهم صل على حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. ونقوي إيمانك. بسم الله الرحمن الرحيم أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. بسم الله الرحمن الرحيم أتى أمر الله فلا تستعجلوه. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون. الله يرضى عليك برضاه. ما شاء الله. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده. ينزل الملائكة
خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون ولكم فيها جمال. ما شاء الله. ربنا يفتح عليك. ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون. صدق الله العظيم. منور هنا منور الله يفتح عليك. وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرؤوف رحيم. سبحانه وتعالى. الله. عليك يا عم شيخ ياسر. وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس الله أكبر. الله أكبر. إن ربكم لرؤوف رحيم. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق
تعلمون. صدق الله العظيم.